ما تخلعوش مني، d'accord؟ غير درت هاد الضفيرات باش ان شاء الله نحصل على des boucles. الجو اليوم عندنا زوين في مراكش. صباح الخير عليكم بعدا، ça va؟ لاباس عليكم؟ اموركم بخير؟ غسلت البارح شعري ولي اول مرة ما نشفتو ما والو بهذاك السيشوار، ما صيبتو ما والو. مع كاين الجو زوين صافي نعس بك، حيت انا لا نعس وشعري فازك عولو الشقيقة تشدني وراسي يضرني. شكون بحالي؟ d'accord. alors غير نشفتو هكا بالفوطه، درت شفنجه ودرت الزيت ونعست بزاف ديال حياتي، OK. ودابا درت les boucles باش على الاقل نحصل على des، درت les boucles، درت ليه واحد الكريم باش يدير ليا des boucles. وقلت اجي ندير هاد الكرينات واخا غير نص ساعة هكاك، لانني غادي خارجه، ونشوف واش غيكونوا عندي des boucles ولا غتسترجع les boucles اللي كانوا عندي من زمان اختي، في les 18 ans، 20 ans، كانوا عندي vraiment، كنت كندير des boucles واعرين كيجيوني. الغالبية العظمى فيكم لاحظوا بان شعري تحسن 180 درجه، vraiment تحسن بزاف. وانا كنأكد لكم بان شعري تحسن، خصوصا ملي دخلت للمغرب تحسن بزاف بزاف. شوفوا ما شاء الله، d'accord؟ شوفوا ما شاء الله الضفيره، وشوفوا هاد الضفيره، قربني الخمسينات والحمد لله ما ملصقين شعر، ما دايرين extensions، شعرنا الطبيعي، تساقط صفر. الشعر تيقوى ما شاء الله بطريقة خرافيه. الشعر بدينا نرجعو la brillance والشكل ديالو الاول، اللهم لك الحمد. بزاف لاحظوا هذه القضية وانا لاحظت على شعري لاول مرة ندير les boucles، لان كما قلت لكم انا تقريبا عام ونص حبست الكيراتينه، الكيراتين وداك البروتين وداك التخربيق فاش كنديرو ديما تنقولها لكم حبستو، لان vraiment عنده des résultats خايبين على la santé، vraiment كيقدر يدير امراض اللي هي خايبه. داكشي علاش حبستو. منين حتى دابا شعري الطبيعي، يعني الشعر اللي عندنا طبيعي. كلكم يسحب لكم هاد الفوقانيه راه كسيوه غير قوي ميزة اختي. Regardez-moi ça، l'outfit d'aujourd'hui 100% marocain. كنت باش شريتو هنايا، ملابسي هادو بالضبط خديتهم هنايا، d'accord؟ دابا نحلو هاد les boucles اللي درتهم غير هادي شي 30 minutes، وصراحة كنبت بيهم حسن، mais bon j'étais fatiguée hier، j'étais crevée، fatiguée، ما حليتوش ودرت des cauchemars des fois، laisse tomber. المهم ما غيكونوش des boucles vraiment زوينين زوينين لانهم ما مخدومينش، mais غير ça va، d'accord؟ حيتاش غنخرج مع حمزة دابا، كنت كنتسنى فيه، دا الياس l'orthophoniste و après داه l'école، voilà. اسبانيا. et voilà النتيجة النهائية، voilà، شفتي؟ voilà. المهم نتمنى يبقى ليا هكا النهار كامل. جربت واحد سميتو باش نبوكليه، on verra bien. vraiment c'est plus facile انني نشفو ونسرحو، laisse tomber، d'accord؟ البنات شوفوا اش تيبان لكم. جهة مغسوله بشامبوان وجهه بشامبوان، لانني راه ça fait très très longtemps on teste، on teste، on teste، on teste. ما شاء الله نخرج لكم شي حاجة ما دايراش في المغرب نهائيا، ما دايراش في المغرب، وكتعرفوني انايا. صباح النور، صباح الخير البنات، صباح النور. المهم يلا معنا نفطروا برا ان شاء الله. المهم écran solaire اللي درت فقط اللي هي de chez Alice Paris، هي écran solaire و crème solaire. كتشوفوا اللمعة في البشرة ديالي لان هي كترطب البشرة ومن كتحميها من اشعه الشمس وكتحيد les taches. باين لي ولفت ال bouclé. شوفوا البنات اللبسه ديالي ديال aujourd'hui، انا غنوريها لكم ان شاء الله كاملة وعطيوني الراي ديالكم عليها. les accessoires كاملين من عندي، لا ال sautoir لا les trios كاملين من عندي، d'accord البنات؟ المهم انا غنصور لكم اللبسه كاملة بالسبرديله وكلشي وعطيوني الراي ديالكم. motivée motivée هاد الصباح هذا، اللهم يسر. سأعيد لان ال qualité كانت عيانه في الاول. alors regardez-moi دابا هاد ال outfit d'aujourd'hui، blazer blanc cassé، un haut noir، jean noir. Les baskets simples، ما ديال حتى شي ماركه، حتى ماركة ما لابسها انا دابا، d'accord البنات؟ alors ولكن la qualité ديال الحوايج زوينه. قوستو لي، كنت غنتلاح. C'est la marche là. كنت نصلي على رسول الله. Ça m'arrive des fois. Ouais, ça m'arrive. كنساها. OK، كي جيتكم اختي؟ ال sac غنهز ديال حمزة ولا غنهز ال sac ديالي marron. اول حاجة بعد حمزة عجبو الاثمنه هنايا. Regarde, petit déjeuner, le royal petit déj, souci. Ça arrivait vite. Toi aussi. تا هو يحتاج هذا، تا هو، mais ماشي مشكل، ممكن تخلي اتاي. ميرسي. Franchement, j'adore. C'est bon. J'adore. الخبيز شحال لذيذ. امن. Je te régale. Ramène encore. Ah bon? Bah ouais. Merci. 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 Parfait. Nickel, merci beaucoup. Regarde-moi le jus. Alors, tu penses quoi d'ici? Ouais, c'est bien, hein, franchement, ça change. Franchement, J'aime bien ouais, ça l'ambiance, c'est apaisant quand on a un petit déj, franchement. Ouais. Même la décoration, j'adore. Un peu de bois derrière moi. C'est vrai. Mettre un petit peu d'herbe. Parfait. وديك البنيته لابسه الشلحه، ما شاء الله، كتجي ترحب بكم. J'adore, franchement, ça change. C'est vrai. واه يا حميد، يلا درت هكا وانا نتفكر امي نعيمه. ما عرفتوش من هاد le jus بعدا ديالها شنو اللي magnifique. J'adore. T'as goûté? Non, pas encore, j'ai goûté à la fin. J'ai mis le café. là. Et franchement, très bon petit Franchement, déjeuner. c'est vraiment nickel. Vraiment. Nickel, nickel, j'adore. Ah non, ça se voit, c'est le vrai. C'est l'original. Même moi. J'aime pas trop Amlo, mais on trouve que c'est l'original. عجبني. كاين بزاف، ما نقدرش نكمل، impossible. الحمد والشكر لك يا رب العالمين على هذه النعمة، الحمد والشكر لك. الله غنشري دجاج. السلام عليكم. ها هو، دري عافاك هاد ال cordon bleu كامل اللي كاين هنايا، كامل هادشي كامل اللي كاين هنا. شحال فيها ال sachet؟ السلام عليكم، شحال دايرة الخير؟ دير لي هادي عافاك. اين هي؟ اين هي؟ هادي، دير لي هادي. على ريحه. Tu peux me prendre quelques... Bah, tu mélanges. Ouais, celle-là. Ouais. السلام عليكم. Ouais, c'est bon, je crois qu'il fait tout seul. Et celui-là, il est bon aussi. Non, voilà. Une comme ça. Et je prends trois comme ça. Comme ça. الحاج، دير لي وحده من هذه ودير لي ثلاثة من هذا. هذه ديال مصر ياك؟ دير لي جوج، جوج كبار، voilà، جوج كبار، وهذا ديال مصر جوج جوج. هاي هي. شحال عندي عافاك؟ 120، 60 centimes. Le pain, il est pas cher، الحمد لله. C'est 6 dirhams. 6 dirhams, oui. البنات، de retour. غنخلي لكم هنايا الواتسابات، commandez وراه فيها promotion 150 درهم plus la livraison. الا خديتو جوج كتقام عليكم 280 درهم، la livraison gratuite. الا بغيتو تاخدو ثلاثة كتقام عليكم ب 380 درهم، la livraison gratuite. الا خديتو غير وحده كتخلصوا 150 درهم plus la livraison. Les composants ديالها كلهم طبيعيين: l'huile de coco، beurre de karité، l'huile de sésame، le zinc، cire d'abeille، l'huile essentielle de citron، l'huile essentielle d'arbre du thé، l'huile essentielle d'orange، l'huile essentielle de la lavande، naturel. كتعرفي اشنو كديري. سميتو تبغي تخرجي stick بحال هكا، واخا تكون درجه الحرارة 60 et plus، ما كايناش الريحة نهائيا. ناري، عشري و cadeau لهذوك اللي ريحتهم تحت. والله البنات vraiment qualité واعره، les adolescents، للرجال، للعيالات، top de chez top. ممنوع العرق وطبيعيه، ما تضر ما والو، ما فيها.